الشخير هو صوت يحدث عندما يتداخل تدفق الهواء عبر الممرات التنفسية في الجسم مثل الأنف والحلق. يمكن أن يكون الشخير ناتجا عن اهتزاز الأنسجة الرخوة. في الحالة الطبيعية عند التنفس يمر الهواء مباشرة عبر الأنف والحلق بسرعة كبيرة ويزود الجسم بالأكسجين في الوقت المناسب. عندما يتم تغيير الجدران هناك عوائق والجدران منحنية، فإن دوامات الهواء تخلق اضطرابا مما ينتج عنه الصوت.